وين كنتي وليه؟ ليه ما عم تروحوا بتتركونا؟ تحلوا عني؟ ها؟ ليش ما عم تروحوا؟ ايمت ناويين؟ ها؟ ايمت ناويين تروحوا؟ تعي لشوف، ما بقى بينشالوا من هون هيك، كبروا خلص. شايفين؟ اجوا هيك قدهم، هيك قدهم اجوا. وليه؟ وليه؟ خمخومة النوم فايتة بين الزرع نايمة. ننوش بتنام للظهر. ايه بتيجي لعندي. وليه بيسي بيسي نو ومش عيلي الطوب وجوزك بالحمام. ها شرف والله ريتشو كبران. ليك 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 اكبر، هي ضعيفة قد ما بتحرك. تاكل تاكل ما بتسمن. ريتشو ليك بيسمن. لا يا ولا ولا ازعر ازعر انت، اي واحد ازعر ازعر ازعر. شوف هالزرعات هدول بدي اشيلهم تخت مستشفى المجانين، بدي اوديه. هدول تبع الخيمة، الفرش تبع الخيمة راح. ما بدي اجلسك، بدك ترجعي توعي، شكلها في عاصفة، خليكي متشطحة احسن ما توعي. يعني ما انكسرت، بس بجوز هالمرة شو هذا؟ هو شكله فايت مي محل ما الجلوبات هذول انكسروا، عرفتوا؟ داخل مي موقفة هون نافخ تحت، صار حامل. ومقبرة حماتي علي ما علي، وينكم؟ حفرة غير شكل. قامت حماتي ان شاء الله ريته نعيما، تحممت للمحاشي. يعني مشان تشتغل على نظافة. افتهمتوا علي شلون؟ يا سلام عليك، يسلم لي هالضحكة، الله يخلينا اياك. الله يخلينا حماتي. خلصت كوسايات ننوش؟ لسه. لك وين رحتي وتركتي الكوسة؟ هلا ما كان في شيء. لك وين رحتي وتركتي الكوسة ست الحسن؟ ايه عم برجع اطلب اغراض. الله لا يشبعك اغراض، ليش ما قلتي بدنا اغراض؟ والله هلا كل شوي بتبعت، ما اكون انا الدليفري لجيب الموتور تبعي افجره هون قدام شو اسمه، قدام بيتكم. لك بس هدول لو سمحت. ايه الله يكرمك يا رب. ايه كان فجل بصل. ايه ما فجل بصل. ليش امبارحه ما ايه بدي سلق كمان. ايوه تفضل تفضل علاوي، علاوي انت وياي تفضل تفضل. امبارحه قلت لها ايش لازمك اغراض، وصينا عليهم كلهم ما. تفضل علاوي. okay ماشي. لا لا طيب طيب السلق حماتي اللي انت حياتي. اشتهيت عليه اني والله. اشتهيت. ايه ماشي شكرا. روح من هون. شمتانة بدانا. دانا thank you so، شمتانة فيكي. لانه عمل لي دانا swimming غرقانة عم تسبح. هي قالت لي انه قالت لها لدانا انه ما تروحي انه بالعاصفه هلا انه كثير مثلا حيصير انه طرقات وكذا. قلت لها لا بدي اروح، في عندها عيد ميلاد رفيقتها. عيد ميلاد، خلي عيد ميلاد، خلي رفيقتها تكون هلا عيد ميلاد ابن رفيقتها يا رب. ابن رفيقتها. كده قلت لك كم مرة يا حرام. هاتوا هي بدها دواء تنكيسو. شو هذا الادوية هذول اللي جايبين اليوم؟ مشان ايش هدول حبيبي؟ خلص انت ايش بدك ليش الدواء تطلبهم وبس. بده يعرف ليش الدواء. طب انت شو نشوف نطمن ليكون مخلوقه بدها شيء. منيحة المخلوقه، انت اطلب الادوية وما عليك. صيدليات. دكتور العيلة. لا بجوز اعطيها بديل اذا ما لقيت منه، بجوز اجيب لها اعطيها البديل. لك ايش تعطيها البديل؟ دكتورتك كتب لها اياه. بس ما شرحتوا لي عن المشكلة، لو تشرحوا لي عن المشكلة انا ما في داعي تعرف ايش المشكلة. احفروا احفروا كوسة احفروا. يا ويلي بده يتسلى فينا يا الله ريتشو، يعني بنتسلى بمشي وبيتسلى فينا. لسه حاطط لي هاي موسيقى بتحسوها موسيقى مستشفيات ننوش. تعالوا رجعت اجواء ريتشو. هيك لازم هيك. بحسسني انه بصير اطبخ له مرة وحشة بس. لا حبيبتي لا، انا مشان هلا شفتي شلون اسرعت وخلصت، خلص امك اول واحد، امك تحمست اول وحده خلصت هيك. يا لطيف. وين حماتي؟ خلص انا معي 4. والله حماتي اول واحدة خلصت. بدهم شي 3 كاسات. لا لا، هاي بتخلي الشغل ثواني، هاي بتولع بس بالمذهب، بدنا غنية من اول لاخرها والعه. وين؟ كم كاسة نقالك؟ 3 مو مناح ولا انا عندكم توت وكرز. خليكم تتحمسوا. واحد جديد. هلا لبين ما تخلص اغنية توتو كرز، اذا ننوش خلصت هدول. ايه. شو؟ اما تشغله شو؟ خلص، بوعدك اني ارجع خليك تعدي الاغراض لنتاكد اكثر. بلش. توتو كرز شفي اكل قطعة حلو بس اكل رش السهم في.